بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دكالي ابتسام، مغربية من مدينة وجدة، مقيمة في جدة. متزوجة من رجل باكستاني الجنسية. قبل سنوات. الكفيل أخذ جميع ممتلكاتنا، وضرب مع الزوج ديالي اعتدى عليه بالضرب. بعدين الكفيل عمل له أنه اعتدى عليه بالضرب وسرق من الخزنة فلوسه، وما كان على زوجي إلا أنه يهرب من المملكة باش ما يتسجنش. وطبعا سمح فيا أنا، هرب وخلاني أنا والبنت ديالي. خلاها لي صغيرة بزاف، وأنا اللي تكرفص معها ربيتها. الآن عمرها 9 سنوات. ولكن المشكلة الكبيرة أنني من هذاك اليوم اللي هرب وأنا كنحاول نخرج ونمشي لبلدي أنا وبنتي، ولكن السلطات السعودية ما خلتنيش نخرج. قالت للبنت باش تخرج لازم الأب ديالها يجي يحضر، هو اللي يثني لها باش تخرج. طبعا أنا لجأت للسفارة ديالنا، وكالعادة ما في مساعدات ولا يحزنون. دخلت عند أمراء وقالوا لي اتبعي النظام، ولا أحد بغى يساعدني. لجأت لحقوق الإنسان، رفضوا الملف، قالوا الجئي للسلطات العليا. درت جميع المحاولات، حاولت بالواسطة كمان وما قدروش يساعدوني. المهم لي 9 سنين على الحال هذا، وأنا هنا محبوسة في هذا البلد. ما نقدر نخدم، ما نقدر نعيش ديك البنت، وأنا مأجرة غرفة فوق السطح وعايشة فيها، وغير المحسنين اللي كيساعدوني. وما قدرتش نكمل على هذا الحال صعيب. البنت رفضوا يدخلوها المدارس، حيث قال لك خاص باها يجي ويسني لها وهذه يمضي لها ويخرج لها شهادة ميلاد. طبعا ما عندها شهادة ميلاد، مسكينة، وجالسة بلا قراية لا والو، ضايع مستقبلها. وما عرفتش شنو ندير. اطرقت كل الابواب، وطبعا كلهم مقفولين في وجهي. ما عنديش خيار تاني الا انني نعمل هذا الفيديو، ونطلب من الله ثم من الملك ديالنا محمد السادس، الله يخليه لنا. وانا متاكده انه ما غاديش يخليني هنا، انا متاكده غادي يساعدني بمجرد انه يوصل له الصوت ديالي. واتمنى انكم تساعدوني باش توصلوا صوتي لجميع الناس، وانا اتحمل كل المسؤوليه عن كلامي هذا. اختكم في الله ابتسام الدكالي، وشكرا لكم.